ويا با المهدي قاري اليوم، اش قراوكم؟ باء تاء خاء جيم دال. قراوكم باء تاء جيم. وشوف ما قراكم قرد بقرة برتقال، ما قراوكمش هادشي. شكون؟ شكون اللي كيدق با المهدي؟ شكون؟ ها هو جاي. شكون اللي كيدق؟ اش اوديها بشوية عليك عندك. شكون با المهدي؟ مال الاحصاء. قول ليه يدخل. الباب راه الزاويه، الباب راه الزاوية عندنا، اللي جاي يدخل مرحبا به. الباب كاع ما كيتسد عندي، تقول عندي اوطيل السلام. السلام عليكم. السلام خويا، بخير، لاباس عليك، كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. الله يبارك فيك اخويا. مرحبا. اليوم بخصوص الاحصاء نسولوك شي اسئله. مرحبا استاذ. شكون الرب ديال الاسره، يعني المسؤول على المصاريف ديال العائلة اللي كيتحكم بالفلوس؟ زعما رب الاسرة اللي هو انا، الا يسر الله سبحانه وتعالى. وعندك شي ولاد؟ كاينين استاذ. وهاد ولادك كاملين واش مزوجين؟ لا، الدري الكبير باقي ما مجوج، والدري الصغير مجوج. كاملين ساكنين معاك؟ لا، ساكن معايا غير الدري الكبير، اما الصغير ما ساكنش معايا. كاينين شي اسئلة اخرين، حيت نبدا نحسب في الدار ديالك وخاصك تجاوبني. مرحبا استاذ، اي حاجة قلتيها مرحبا بك. سي رضوان. نعم. شحال من عام باش ساكن هنايا؟ وحنا راه ساكنين 30 عام، هذا حنا ساكنين في هاد ال carrière هذا 30 عام تقريبا. واش عندكم الماء والضو ولا باقيين كتسقيوها غير من البير؟ عندنا الله سبحانه وتعالى ولدي، الماء كنجيبوه من العوينة، والضو راه مخدمينها الشمع. سي رضوان، كنتي نهار 1 شهر 9 في دارك؟ انت استاذ راه كضحك عليا، نهار 1 راه كاينه العطله، راني كنت مشيت ندير صله الرحم في البلاد، راه كاينه العطله. السبب ديال الغياب ديالك مني ما كنتيش، واش كنتي خدام ولا مشيتي زرتي شي واحد؟ زيارة عائلية؟ اه، زيارة عائليه، مشينا عند العائلة ودرنا معاهم صله الرحيل، هذاك هو داك الشيء اللي كاين استاذ. ولادك ومرتك كانوا ولا ما كانوش؟ وراه ديت معايا كلشي، راه قلنا علاش الله يجازيك بخير هاد الاحصاء عندكم راه هنا كترجعوا لينا هنا بزاف د الاسئلة، هادشي با المهدي هادشي بزاف، وراه ديت معايا كلشي، ديت معايا كلشي. حنا هاد الاسئلة كنسولوكم باش تستافدوا ولا ما تستافدوش. اش غنستافدوا كصحابكم نتوما جايبين لينا الاستفادة الدقيق وجايبين لينا ما ناكلو، جايبين لينا اش جايبين لينا؟ كل عام نتوما تضحكوا علينا تقولوا لنا الاحصاء الاحصاء، وهاد الاحصاء باقي ما شفنا منكم والو. ايوا سي رضوان، واش كان ساكن معاكم شي واحد ومشى لبرا؟ الله على برا با المهدي، لا ما ساكن معنا حتى واحد. واش كان ساكن ولا عايش معاكم شي واحد هاد عامين الاخرى ومات؟ جبتي لي البكا، ومات عمي الله يرحمه، مات الله يغفر لنا ولا جبتي لي البكا. ايوا الله يعاون السي رضوان. صافي ساليتي؟ دابا نكونوا كملنا الاسئلة ديالنا، الله يعاون. والله يرحم والدينا سيدي، الله يجازيك بخير. وكل عام كتضحكوا علينا، كل عام كتضحكوا علينا، العام اللي جاي تقولوا الاحصاء الاحصاء، حنا 30 عام حنا ساكنين وبا المهدي، وكان صحابهم انا جايبوا لينا الزيت ولا جايبين لينا السكر ولا جايبين لينا اللحم ولا جايبين لينا الخضره، وانتم تضحكوا علينا كل عام، كل عام كتحسوا فينا وشي ما كاين. 30 عام حنا فين ما شفتونا فين ساكنين، تضحكوا علينا كل عام الاحصاء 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 الاحصاء. والله يدير لي فيها الخير، والله يدير شي تاول ديال الخير، سمعتي؟ لا واش عندك وبزاف عيقوا كاع، واش ولدك الكبير مجوج، واش امك ميته، واش خوك هذا، واش جمال هاد ال système كيطلع هادشي راه بزاف. المهم اش غنقول لك، الله يدير لي فيها الخير، هادشي اللي غادي نقول. با المهدي انا غادي نوض، نخليك على خير، بسلامه، الله يدير لي فيها الخير. هادشي عيقوا هاد الناس هادو بزاف كاع، احصاء الاحصاء الاحصاء.